السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورجعت ليكم من جديد في سلسلة دروس تكنيك في دقايق، السلسلة المهمة جدا اللي لازم كل واحد متابع لقناة سارة ديزاينر يدخل عليها ويتفرج على التكنيكات المميزة والاحترافية. وإن شاء الله في الدروس اللي جاية هنعمل دروس أكثر أهمية تساعدكم إن أنتم توصلوا للاحترافية في شغلكم كفوتوشوب أو لأي مجال آخر. النهاردة إن شاء الله هنتعلم إزاي نعمل color grading أو color mode. ما هو ال color grading أو ال color mode؟ يعني بنعمل مود معين في الصورة يوصل للمشاهد اللي بيشوف الصورة دي إحساس معين أو انطباع معين، زي مثلا المود البارد أو المود الدافئ، مود الفرح، مود الحزن، مود البهجة والسرور، مود النشاط، مود الكسل. كل ده بنقدر نوصله للمشاهد من خلال الصورة، من خلال ألوان الصورة اللي هي الكالر جريدنج. وده فن مهم وتكنيكات مهمة نقدر نعملها بمنتهى البساطة لو فهمنا بس التكنيك اللي بيشتغلوا بيه عشان يعملوا الصورة دي. انت بتشوف كتير، بتشوف صور على اي مواقع، سواء مواقع الفوتوز او مواقع التواصل الاجتماعي، وبتنبهر جدا بمود الالوان، وبتكون حابب تعرف ازاي اتعمل. طبعا الناس اللي مش بتعرف ازاي تستخدم الموضوع ده او توصل للمود ده بتستخدم فلاتر جاهزة، لكن من وجهة نظري الشخصية واللي انا بستخدمها دايما في شغلي، افضل حاجة ان انت اللي تعمل المود بنفسك وتكون فاهم التكنيك اللي بيتعمل بيه مود الالوان ده، عشان توصل إحساسك الخاص أو الإحساس اللي أنت عايز تخلي المشاهد يوصله بطريقتك الخاصة بدون استخدام فلاتر جاهزة. النهاردة إن شاء الله هنتعلم كل ده بطريقة بسيطة وسريعة عن طريق استخدام قوائم الادجستمنت لير اللي شرحناها بشكل مفصل جدا في قوائم سلسلة أسرار التصميم على قناة سارة ديزاينر. هتفتحوها، هتدخلوا عليها، هتلاقوا سلسلة كاملة من الدروس بتشرح كل قوائم الادجستمنت لير وأسرار تانية كتير. النهارده مش هرجع اشرح قوائم الادجستمنت لير، مجرد هشرح لكم تكنيكات، تيبس اند تريكس، حيل ونصايح بشكل سريع جدا تقدروا من خلالها توصلوا مود معين انتوا حابين توصلوه اللي بيشوف الصورة. بدون رغي كتير عشان طولت عليكم قوي، بس عشان كنتوا وحشني قوي فكنت حابة اتكلم معاكم. ندخل على الدرس. بالنسبة للصورة اللي قدامنا دي، احنا حابين نوصل مثلا المود الكولينج والدراماتيك او المود السينمائي الكولينج، بمعنى عايزين نوصل المود البارد والمود السينمائي للصورة اللي قدامنا دي. ازاي نقدر نعمل الكلام ده؟ بمنتهى البساطة ومجرد تريكات بسيطة هنعملها دلوقتي. هنروح عند قائمة الادجستمنت لير اللي قدامنا دي ونختار البلاك اند وايت. خلاص تمام، اتحولت الصورة للأبيض والأسود. هتقولوا لي طب ايه هو المود اللي احنا خلاص حولنا الصورة أبيض وأسود؟ لا، هنعمل الموضوع ده ازاي؟ هنروح هنا عند البريسيت، بدل ما هو ديفولت هنخليه هاي كونتراست ريد فلتر. هنضغط عليه. خلاص برضو ما حصلش اي حاجة، استنوا عليا وهتشوفوا اللي هيحصل دلوقتي. تمام، وصلنا للمرحلة اللي احنا فيها دلوقتي. هننزلها عند الصورة، عملناها بلاك اند وايت وعملنا المود بالشكل ده. هنروح عند البلند مود اللي كمان شرحناها في قوائم سلسلة أسرار التصميم، عبارة عن 4 أجزاء. اتفرجوا عليها، مهمة جدا، هتفهمكم ايه هي قائمة البلند مود. هنضغط عليها ونروح عند مالتبلاي وانتهت القصة. وصلنا لتأثير دراماتيكي نوعا ما كولينج، بس مش كولينج بشكل كامل. لو قفلنا بصوا الاختلاف. طيب عايزين نوصلها لتأثير الكولينج، هنعمل ايه؟ كمان هنروح عند الادجستمنت لير قائمة الكالر اند بالانس، برضو شرحناه في سلسلة أسرار التصميم. يعني النهاردة درسنا كله عبارة عن انكم هتروحوا لقائمة أسرار التصميم وهتشوفوا كل الدروس اللي فيها علشان تفهموا، لو حابين تفهموا ما وراء الكواليس، لكن حابين مجرد تطبقوا تكنيك ورايا ف as you like، زي ما تحبوا
يعني المهم ان احنا في النهاية نوصل، بس الافضل لما بنكون فاهمين بنوصل بشكل افضل وبنبدع وبندي من افكارنا الخاصة. طيب انا هروح عند الميد تون. طبعا احنا عندنا هنا 3 حاجات: شادو، ميد تون، هايلايت. طبعا اكيد شرحناها في سلسلة اسرار تصميم منتهى الدقة. هنروح الاول عند الميد تون. دايما الميد تون والشادو في الجو الكولينج يميلوا الى الازرقات، لكن الهايلايت نوعا ما يميل الى الاصفرات قليلا، يعني مش في الجو الحار بيكون تميل للاصفر بشكل اكبر. طيب هنروح عند الميد تون ونحولها نمشيها ناحية السيان حاجة بسيطة، وناحية البلو كمان. طيب نروح كمان عند الشادو عشان نزود التأثير، اللي هي مناطق الشادو اللي هي هنا تمام في الصورة. الشادو اهو. نروح كمان نحول التأثير كمان للبلو، بتزودوا زي ما انتوا حابين الصورة، وهكذا وصلنا للمود الكولينج وفي نفس الوقت دراماتيكي سينمائي. نقفل الطبقتين كده ونشوف الفرق. بصوا بصوا بصوا، الصورة اختلفت بشكل كامل بدون ما نعمل اي تكنيكات معقدة وبضغطات زرار بسيطة جدا. تمام، ده بالنسبة للتأثير الأول الكول دراماتيك إيفكت. نروح بقى للتأثير الثاني. بالنسبة للتأثير الثاني بنسميه بالفيفيد كولر. يعني ايه فيفيد كولر؟ يعني بنخلي الألوان هي مشبعة، الصورة فيها تشبع لكن هنخليها مشبعة بطريقة أكتر وفيها نشاط وحيوية ومرح وبهجة وسرور. ده لو احنا عايزين نوصل التأثير ده للي بيشوف الصورة. هنعمل الكلام ده ازاي؟ نروح عند الصورة هنا، عند كمان قائمة الادجستمنت لاير، هنروح عند الفايبرانس اند ساتوريشن. فينك يا فايبرانس اند ساتوريشن؟ اين ذهبت؟ اهو الفايبرانس، عفوا شرحناها برضو واتكلمنا عن الفرق ما بين الفايبرانس وما بين الساتوريشن وازاي بنستخدمه في الصور. ارجعوا كمان لسلسلة اسرار التصميم، هتلاقوا كمان فوق مربع هيطلع لكم بالدرس. نروح عند الفايبرانس هنعليها 100% والساتوريشن كمان هنعليه. هتقولوا ايه ده؟ ايه الفقعان اللي انت عملتيه في الصورة دي؟ اصبروا عليا وهتشوفوا اللي هيحصل. بعد ما عملنا كده واحنا ضاغطين هنا على الطبقة دي، هنروح عند image، هنروح عند apply image. تمام، apply image. طيب ايه الابلاي ايمج ده؟ بيعمل ايه بالظبط؟ هو بيقوم انا عندي التأثير وعندي الصورة. بيعمل ايه الابلاي ايمج؟ انا عايزه اعمل ايه؟ في عندي بلند مود هنا، في حاجات كتيره ممكن نعمل مالتبلاي مثلا، تاثير المالتبلاي ممكن نعمل اي تاثير، لكن انا هنا بالظبط انا عايزه اعمل ايه؟ انا عايزه اطرح الايفكت اللي هو الساتوريشن العالي اللي انا عملته في الصوره، اطرحه من الصوره نفسها او من الوان الصوره عشان اوصل للمود اللي انا عايزاه. هعمل الكلام ده، هروح عند البلندنج واختار الطرح. ايه هو الطرح؟ المرادف ليها بالانجليزي سبستراكت. بطرح التأثير من الوان الصورة، ودايما القيم السكيل 1 والاوفست 0، واضغط اوكي. تمام تمام. هتقولوا احنا مش شايفين فرق قوي، لا اقفله. بصوا الفرق، فرق كبير جدا. حابين ان انتوا تقللوا التأثير من الاوباسيتي بشكل، مش حابب التشبع يكون عالي، حابه يكون عالي، براحتك خالص. ده طريقة رائعة وممتازة وسهلة وسريعة ان احنا نزود تشبع الوان بدون ما نبوظ الوان الصورة، وندي مود التفاؤل والسعادة والفرح والنشاط وكل الحاجات الحلوة. ده بالنسبة للتأثير الثاني. هنا نيجي للتأثير الثالث بتاعنا اللي احنا هنتكلم عنه النهاردة، ازاي نعمل color tuning للصورة. هنعمل الكالر تونينج، يعني هنعمل تون معين او هنميل او هنخلي الصورة رايحة في كالر مود معين، الازرق، الاصفر، الاخضر، الاورنج، الموف، اي حاجة احنا عايزينها. الكلام ده هنعمله ازاي؟ نروح عند الصورة كمان عند قائمة الادجستمنت لاير، وهنروح عند الفوتو فلتر. الفوتو فلتر هو مديك اللون الاورنج. انت في فلاتر هنا جاهزة لكن احنا مش عايزين نستخدم، احنا عايزين الكالر.
هنروح عند الكالر وهنختار مثلا المود، بما انه شلال هنختار المود الازرق. تمام بالشكل ده. تمام. هنقلل التأثير، او عفوا هنزود التأثير علشان يظهر معانا بشكل اكبر. تمام. حلو الكلام لحد دلوقتي. خلاص كده خلص التأثير؟ لا طبعا لسه ما خلصش. هنروح كمان عند ايمج وهنعمل ابلاي ايمج. في الابلاي ايمج هنا هنروح عند البلندنج. انا عايزه اعمل ايه؟ هل عايزه اعمل طرح؟ يعني هل عايزه اعمل طرح التأثير من الصورة؟ لا طبعا انا هنا مش عايزه اعمل ابلاي، انا عايزه ازوده اكتر، عايزه اعمل له مالتيبلاي. طبعا راجعوا قائمه البلندنج مود هتفهموا اكتر التأثيرات دي وبتشتغل ازاي. هروح هنا اعمل مالتيبلاي بيشيل اي درجه بيضاء وبيظهر اكتر اللون، المناطق الشادو. فانا عايزه هنا اعمل المالتيبلاي. خلاص خلص الكلام لحد كده؟ لا طبعا هنروح عند الطبقة دي، طبقة التأثير، واروح عند البلند مود واعمل لها اوفرلاي. خلاص تمام. ادتني، ممكن نزود شوية بس التأثير علشان يبان معايا الازرق اكتر. تمام. وممكن الطبقة دي احاول ان انا اقلل من الاوباسيتي بتاعتها بحيث ان هي تكون مثلا واخدة من التأثيرين، تأثير اللي فوقه واللي تحته. نقفل ونفتح. عملنا color grading رائع بدون ما نعمل أي خطوات كتيرة. ده بالنسبة للتأثير الثالث معنا. بالنسبة للتأثير الرابع، تأثير رائع جدا ويعني بحبه بصراحة. يعني هناخد النهاردة منه تأثير ان انا ازاي احول المود من مود مثلا صيفي لمود خريفي، وان شاء الله في الدروس القادمة هنتعلم ازاي نحوله من مود خريفي لمود ربيعي او صيفي. فازاي هنعمل الكلام ده؟ بمنتهى البساطة هنروح عند الادجستمنت لير اللي هي حبيبتنا، وهنروح عند التشانل ميكسر اللي شرحناها كمان بشكل مفصل في درس اللي هو ازاي احول الصورة من الوان لابيض واسود. كان هو ده الدرس اللي انا شرحت فيه الشانل ميكسر بمنتهى التفاصيل والدقة وبطريقة محدش شرحها قبل كده. طيب هنعمل ايه؟ طبعا علشان احولها لمود خريفي هخلي دايما الريد صفر. طبعا هنا الاوتبوت تشانل بتكون ريد. وعشان تفهموا الشانل ميكسر ازاي شغالة، انا هنا هشرح فقط التكنيك. لو عايزين تفهموا بتشتغل ازاي او بتعمل ايه، الافضل ترجعوا لي درس تحويل الصورة للابيض والاسود علشان تقدروا تفهموها ازاي بتشتغل، فتقدروا ان انتوا تغيروا لمود الوان كتير جدا. طيب نخلي دايما الريد صفر والجرين هنخليها 200. وبالنسبة لي بدأت تظهر معانا. والبلو نخليها ب 100. خلاص ب100، لا عفوا بماينس 100. عمالة اقول مش راضي يظهر معايا ليه؟ بماينس 100. وخلصنا بمنتهى البساطة، حولناها للمود الخريفي قبل اهي وبعد، بمنتهى البساطة جدا. حابين شوية نعمل كونتراست أعلى، هنروح عند الكيرف اللي شرحناه كمان في سلسلة أسرار التصميم. النهاردة كل الدرس لازم ترجعوا للسلسلة دي بجد. يعني هنعمل شوية كونتراست. هنا الأسود هنزوده في مناطق الشادو، وهنقلل شوية الأبيض في مناطق النور. نعمل يعني أنا حابة أن أنا أقلله عشان أظهر الألوان بشكل أكبر. ومنتهى البساطة خلصت الدنيا معانا. وده التأثير الرابع. نيجي بقى للتأثير الرائع الخامس والأخير معانا، التأثير الدراماتيكي السينمائي. مش هنقول كولينج بقى، خلاص احنا عملنا التأثير الأولاني كان كولينج، ماشي في سكة الكولينج أكتر، الجو البارد. هنا بقى هنعمل الدراماتيكي السينمائي اللي يميل أكتر للصور اللي تحسسك بأن قديمة شوية. يعني هي مش أبيض وأسود، بس هي ملونة،
بس برضو بتحسسك انها قديمة، كأنها في جيل مثلا بدايات القرن اللي هو ال20، في الثلاثينات، في العشرينات، 1930، 20، 50، في الخمسينات، الستينات، يعني تحسسك بالجو ده. هنعمل الموضوع ده ازاي؟ بمنتهى البساطة. هنروح عند solid color. solid هي مجرد solid لون، بس هديها لون آه بدرجة معينة بالكود اللي أنا هكتبه دلوقتي 2D 2D 2D. الكود ده خلاص. هنعمل الكود ده وهنعمل نضغط اوكي، وهنروح نعمل التركاية بقى اللي هتبين. انت تقول انت غمقت لنا قفلت لنا الدنيا كده، هتروح لنا عند البلند؟ لا مش هروح عند البلند. هعمل ايه؟ هروح عند اضغط دبل كليك، هتظهر لي القائمة دي. هروح عند البلندنج اف، قائمة مهمة جدا جدا جدا. هو انا ممكن كنت وعدتكم اشرحها ليكم، بس معلش ممكن وقعت مني، بس ان شاء الله اوعدكم ليها درس كامل افهمكم ايه هي البلند اف. فيها لاير اللي هي الطبقة نفسها، والاندرلاينج لاير اللي هي الطبقة اللي تحت التأثير. انا هروح عند الاندرلاينج لاير واروح عند الابيض، اضغط الت عشان اكسر هنا هعمل ده كده عشان تشوفوا التأثير، عشان اكسر بس السلايد ده، وهسحب اها اها اها. حابينه تأثير كده تمام، حابين لا تفتحوا شوية كده كده مثلا، كده في كده براحتكم خالص، زي التأثير اللي انتوا عايزين تطلعوه. يا سلام يا سلام. بصوا بقى لما نقفل قبل وبعد، قبل وبعد، فرق كبير كبير. وصلنا لتأثير سينمائي قديم بس مش ابيض واسود، تأثير سينمائي بيستخدم كتير قوي في الفوتوز، وتكونوا هتتجننوا وتعرفوا بيتعمل ازاي. اهو علمته لكم بمنتهى البساطة، بدون ما تستخدموا اي فلاتر جاهزة، بدون ما تقعدوا دايما تعتمدوا على الحاجات الجاهز الجاهز الجاهز. انا عايزاكم تفهموا وتتعلموا تعملوا الحاجة بايديكم انتم، وتفهموها بشكل عميق، وتوصلوا لمنتهى الاحترافية في شغلكم والتميز. السلسلة دي ان شاء الله كده مش هطول عليكم، انا اديتكم 5 تأثيرات مهمة. استنوني في تيبس اند تريكس جاية، هعلمكم كمان حاجات اكتر واكتر واكتر في الكالر مود، هخليكم محترفين. هخليكم كمان الناس اللي بتشتغل في المونتاج في برامج البريمير، دافنشي، فاينل كات، وغيرها من برامج المونتاج، كمان ممكن يستخدموا التأثيرات دي بشكل كبير في الفيديوهات بدون ما يستخدموا فلاتر. ممكن نستخدم الفلاتر لما نكون مستعجلين او في ضغط عمل علينا، لكن الافضل ان احنا نشتغل الحاجة بايدينا. ما طولش عليكم، اتمنى لكم التوفيق دايما، واستنوني استنوني استنوني، ويا ريت يا ريت الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان توصلكم كل الاشعارات بكل الدروس الجديدة، لان احنا نازلين بقوة ان شاء الله. يا ريت ما تنسوش، لاني عندي عدد غير المشتركين اللي بيتابعوا القناة اكتر من المشتركين. يا ريت تعليقاتكم، يا ريت لايكاتكم، لان ده بيفرق جامد قوي في المحتوى وفي القناة. يا ريت ما تبخلوش عليا بكلمة، كلمة ولو صغيرة، انا مش محتاجة كلام كتير. يا ريت بس ولو كلمة، لو لايك حتى هيفرق وهيخلي الفيديو يوصل لناس اكتر. اسيبكم في رعاية الله. سبحانك الله وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.